دكتور العزب منصور استاذ الاقتصاد في الجامعه الامريكيه، كل الشكر لوجودك معايا ضيف كريم في هذا المساء. شكرا جزيلا استاذه كريمه، انت قطعت الحوار معايا. ما انا هرجع، انا قلت ههديك بس شويه والله. بعدين نرجع بقى للاستاذ محمد علشان يقول الخطه بتاعته براحته. اتفضل. دلوقتي يعني احنا امام رسم يعني احنا بنتكلم بورسعيد متهمه بايه؟ كل اللي بتستورده ملابس جاهزه. انا بسال الدوله فاتحه الملابس الجاهزه على البحر ليه؟ كل مصر بتستورد ملابس جاهزه ليه؟ ده كل مصر بتستورد برسم الوارد. دي طبيعه العالم دلوقتي، يعني الدنيا بقت يعني اذا انا ما عادش عندي ميزه. والمفروض انا كميزه يبقى انا مش متهم بتدمير الصناعه المصريه. طب ما عشان كده الحكومه المصريه اتخذت قرار بان يكون هناك تحول لمنطقه لمدينه بورسعيد علشان تقدر تمارس اعمال زي بقيه المحافظات. يعني هو انا استورد رسم الوارد. عشان كده احنا في السنه اللي فاتت لما ناقشنا الكلام ده في المجلس طالبنا ان التجار بتوع بورسعيد ياخدوا مستودعات. التجار بتوع بورسعيد ياخد مستودع عشان لما اجي اتاجر يبقى يتاجر، هو التاجر هيتاجر في رسم الوارد. يستمر بس ياخد مستودعات من دلوقتي. هل الدوله عملت لها مستودعات؟ كان في مكان سؤال يا دكتور. كان في مكان مستودعات. تمام دكتور، عندي سؤال معلش هو متعلق بالموضوع بس اخد خط تاني. 120,000 متر. هل مدينه بورسعيد فيها مقومات انها تقف على رجليها بشكل بعيد تماما عن التجاره، او ان التجاره تصبح جزء من الكل وليست هي الكل؟ انا هقول لحضرتك حاجه، انا بورسعيد فيها كل حاجه ولكن الاصل الاساسي. اذا لماذا تطلب من الحكومه المصريه ان تصر على التعامل مع منطقه بورسعيد على انها مدينه حره وانها تلغي عنها ان العالم ماشي بيه؟ يعني هي كده بتقحم نفسها في حاجه. المشكله ان احنا بنتكلم على بورسعيد ان بتخدم 6000 تاجر او كلام من ده، الكلام ده غلط. بورسعيد عشان كده بقول المعلومات اللي بتوصل معلومات فيها جزء من عدم من الدقه. انا محتاج ان العدد اللي بتخدم بورسعيد لا تخدم هذا العدد فقط. بورسعيد بتخدم يعني عدد كبير. انا عايزك تشوف تروح الانطره. الانطره دلوقتي مسمينها بورسعيد الجديده. ليه؟ لان رسم الوارد اللي هناك كل التجار تحولوا وراحوا لرسم الوارد، فبقى الكثافه والتواجد لهناك. انا عايز اسال سؤال، التغيير التحويلي اللي هعمله في الافراد هاجي هعمل ايه مع التاجر المستورد؟ هو هيغير لرسم الوارد. طب تاجر التجزئه، طب البائع، طب الراجل اللي راح يشتغل في الدكان وعنده 40 سنه وشرق بورسعيد بترفض تعيين واحد فوق ال 30، هيتعين فين؟ هيشتغل فين؟ البترول اللي جايبين عنده اسماء عدد البورسعيديه اللي بيشتغلوا قليلين جدا. المعلومه اللي جايه هنا مصنع من مصانع في سي 9 بيقول ان مشغل 4000 واحد، كل اللي مشغله 650. المعلومه مش مظبوطه. لازم يبقى في معلومات دقيقه عشان نطلع قرار صحيح. طب دلوقتي يا دكتور اكرم حضرتك حبيت توصل لنا هم اكتر من جزء وتشعبنا فيهم بعد اذنك ان ما حدث مؤخرا في مدينه بورسعيد كان ليه اثار سلبيه على المواطن البورسعيدي بدليل معدل الجريمه وبدليل ما حدث في الشارع، وان المحافظ نفسه بقى بيعاني ان البلاعات بتاعه الشوارع بقت بتستنى نتيجه تردي الحاله الاقتصاديه للناس، رغم ان الشعب المصري كله بيعاني معاناه اقتصاديه، لكن مش موضوعنا. دي جزئيه. الجزئيه الثانيه خاصه بان هيبقى في صعوبه بالنسبه للمواطن البورسعيدي اللي هيتغير نشاطه من النشاط التجاري وهو بيشتغل كمراحل مختلفه لانه يتحول لحاجه ثانيه نتيجه القوانين واللوائح. ده برضه الخطوره ان السنه الجايه لو نزلنا النسبه اللي ال 40% دي هتنقص. لو نقصت ل 40% هيبقى الحركه اللي بيشتغل بيها تجار بورسعيد بيستوردها واحد من تجار القاهره، واحد بس من تجار القاهره بيستورد باللي بيستورد دي. وهل القيادات التنفيذيه في بورسعيد ورجال بورسعيد اللي لديهم رؤوس اموال هيفشلوا؟ مش هيقدروا ان هم يعملوا اي نوع من انواع الاعمال الاخرى على الاقل كبدايه، لان بورسعيد بتتحول والاعمال دي تستوعب عماله من بورسعيد. كان يعني ما احنا دلوقتي في 2009 في ال7 سنين ده لم يتم اي حاجات ايجابيه واضحه. اللي تم كلام حضرتك يا دكتور. انا عندي حاجه اساسيه حضرتك لابد ان ننظر لها. احنا عندنا جهاز المنطقه الحره، جهاز التنفيذ المنطقه الحره ده بيقوم بخدمات اجتماعيه وصحيه وتنمويه داخل بورسعيد. ده اللي هو انشا ال7 قرى السياحيه اللي موجوده في بورسعيد. الدوله ما عملتش فيه حاجه. الدوله ما ضختلناش حاجه. دكتور اكرم، انا شايف ان حضرتك شايف ان سياسه الحكومه اذا كانت تريد ان تكون جاده في التعامل مع منطقه بورسعيد علشان منطقه بورسعيد لا تعاني اكثر مما تعانيه حاليا، انها ببناء الغربي، انها تتعامل البناء الغربي مهم جدا، تتعامل وفق نقاط محدده. حضرتك طبعا اوجزتها لنا في نقاط معينه، وعلى فكره دي برضه هنقولها مره ثانيه في نهايه الحلقه للناس وللحكومه. ده جميل. قبل ما اجي لحضرتك يا استاذ محمد اسمح لي هاخد بس يعني ضيف كريم معانا على التليفون، واعتقد الاستاذ عبد الله نصار نائب رئيس تحرير الجمهوريه ضيف كريم معانا. استاذ عبد الله مساء الخير. مساء الخير يا فندم. ازيك؟ اخبارك ايه؟ انا ههدي الجو بحضرتك وهقول ان حتى الصحف اللي تناولت موضوع بورسعيد، انا النهارده شخصيا
شدني جدا خبر في صحيفه مستقله بيقول ان استقبال البورسعيديه لقرار رئيس الجمهوريه كان استقبال هادئ، وسالت فيه ضيوفي الكرام قالوا ان بالعكس كل البورسعيديه كانوا سعداء. هل تعتقد ان في حاجه معينه خاصه بملف بورسعيد الناس بتلعب عليها من خلال رؤيتك الصحفيه بقى؟ انا اعتقد ان بورسعيد يعني بتحتاج نظرة مختلفة. بورسعيد مثلها زي سائر محافظات مصر تعاني من ظروف اقتصادية فيها بطالة، فيها فئات مهمشة، فيها وافدين وفدوا اليها من محافظات اخرى بحثا عن الرزق، ده كله عبء على المحافظة. بورسعيد اعلن اكثر من مرة انها ستفتح ملف للاستثمار، ستقيم مشروعات. انا استمعت في البرنامج الى مشروعات سياحية. ربما بورسعيد تحتاج الى مشروعات سياحية، لكن ليست المشروعات السياحية هي الوحيدة التي تحتاجها بورسعيد. بورسعيد ربما لا يكون لديها توجه زراعي، ربما يكون هناك تجارة في الخدمات، ربما يكون في مشروعات صناعية تستوعب العمالة. الظروف الاقتصادية اللي موجودة في بورسعيد على مدى السنوات الماضية لا يمكن ان نلقيها بكاملها على الحكومة. الحكومة مسؤولة بجزء كبير، لكن رجال الاعمال في بورسعيد عليهم توجيه مشروعاتهم، وهناك لا كثير من ابناء بورسعيد لهم مشروعات ناجحة خارج بورسعيد. تمام. طب استاذ عبد الله، تتصور دور الاعلام في الحدوته دي ممكن يكون ازاي؟ يعني ممكن يساعد ازاي في انه يقلل على الاقل من المجهود والتوتر والضغط اللي الناس فيه، وازاي ممكن يساعد في جذب الاستثمارات لبورسعيد، وازاي ممكن يساعد الحكومه اذا كانت تمتلك خطه فعليه لتنفيذها خلال 3 سنوات في انها بالفعل تنجزها في 3 سنوات؟ انا اعتقد ان الاعلام ظلم بورسعيد في السنوات الماضية ظلم كبير جدا، ما بين من يدافع عن بورسعيد احيانا ومن يهاجمها بشدة ويهاجم اهلها. بورسعيد تحتاج نظرة مختلفة، لانها دي مدينة تحملت الكثير من التضحيات. المنطقة الحرة كانت مكافأة لها على بسالتها ومقاومتها للعدوان وتحملها وصبرها لمواجهة هذا العدوان. لكن احنا رغم مرور السنوات الطويلة الماضية لم نتمكن حتى الان ان نضع حياة انتاجية او سياسة انتاجية استثمارية حقيقية على ارض بورسعيد. تركزت في التجارة، تركزت في تراخيص الاستيراد التي تمنح لفئة في بورسعيد لابد ان يعاد النظر فيها، ولا تتحول الى مجاملة لبعض الافراد في بورسعيد على حساب ابناء بورسعيد ككل. دي المشكلة الغائبة والتي يجب ان تنال الفحص والبحث والدراسة بهدوء. تراخيص الاستيراد التي تم تخفيضها على مدى سنوات مختلفة وما زالت تمنح لمجموعة من الافراد في بورسعيد، وللأسف بعضهم من خارج محافظة بورسعيد. لماذا لا يعاد النظر في ذلك وتكون هذه التراخيص لصالح ابناء بورسعيد وترتبط بفرص عمل حقيقية، ولا تكون مكافأة لبعض الافراد على حساب مجموع اهالي بورسعيد؟ وخاصة ان ده هيكون محور من ضمن محاور يعني محتاجين ان احنا لما نستغله داخل بورسعيد نستغله بشكل جيد لاهالي بورسعيد نفسهم اللي محتاجين له جدا. طبعا استاذ عبد الله النصار نائب رئيس تحرير الجمهورية، كل مع شكر حضرتك مع التخفيض اللي بيتقال، بس عايز ان الحصة تخلص من البطاقة الافتراضية تروح للجهاز المركزي يا دكتور اكرم. يعني بعد اذن حضرتك بس عشان يبقى التسلسل بتاعنا منطقي، احنا كنا كلمنا مع استاذ محمد ان احنا هنرجع مرة ثانية وعودة لعرض التصور. حضرتك قلت ان 3 سنوات مش هتبقى كافيه وهيبقى صعب جدا انها تبقى موجوده ومحتاجه مجهود كبير وتبقى بامانه شديده. بعمل في الاقتصاد وفي الانتاج وفي التجاره يعني بامانه شديده يعني هي وجهه النظر الواقعيه. بالرغم ان احنا طلبنا 3 سنين الاقتصاد قال مش هتكفي. تمام. يعني انا عايز اعرف بقى حضرتك الخطوات اللي ممكن من خلالها امشي بيها كمواطن وكتجار، يعني رؤوس اموال بورسعيديه او ناس ثانيه ترغب في الاستثمار داخل